السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصول وجبة جديدة من النباتات الموسمية والأشجار الدائمية مشتل جنة البصرة. العنوان: تنومة، جسر الإيطالي، قرب السيطرة. شوفوا ما شاء الله، هذا ورد الجعفري أو القطيفي، هاي الزينية، المينة، هاي المينة الفربينية. هنا عندنا بتونية، قزانية. هنا عندنا ورد الأسترة بثلاث ألوان أو أربع ألوان موجودة عندنا توفر. طبعا شوفوا هاي المينة، شوفوا ما شاء الله شلون ضخمة، هاي شتلات كبار كلش كبار. هاي المينة عندنا كمية خير من الله من عندها. ورد اللهانة موجود كمية خير من الله. طبعا هذا وصل لنا وجبة بس ما أعرف اسمه شنو هذا. هاي الموسميات توفرت عندنا. عندك تراش العروس، عندك حلق السبع، القزانية، كل شيء موجود. الأستر، مشتل جنة البصرة. العنوان: تنومة، جسر الإيطالي، قرب السيطرة.